اذا تدور لك موبايل للالعاب سعره ما يتجاوز ال 400 الف ويكون مواصفاته قوية ويشغل لك 120 frame، فانصحك تشوف تكنو بوفا 7 Ultra. المعالج هو الدايمنسيتي 8350، راح يقدم لك اداء سلس ويشغل لك الالعاب على 120 frame، والشاشة هو AMOLED بحجم 6.67 انش بتردد 144 هرتز ومقاوم للماء بمعيار ال IP 64، والبطارية الضخمة هو 6000 ملي امبير بسرعة شحن 70 واط، ويدعم الشحن اللاسلكي بقدرة 30 واط والشحن العكسي بقدرة 10 واط. واحد اكبر عيوب هذا الجهاز هو الكاميرات. الكاميرا الرئيسية 108 ميجا بكسل ومع الاسف ما يدعم التصوير بدقة ال 4K، والكاميرا الامامية فقط 13 ميجا بكسل. فاذا كان استخدامك فقط العاب، فاكيد التكنو بوفا 7 Ultra راح يكون خيار جدا مناسب، ولكن اذا كنت تدور لك جهاز متكامل وخاصة من ناحية الكاميرا تعتمد عليه، فانصحك تشوف لك جهاز ثاني. وفي النهاية كتبوا لي شنو رايكم بالمواصفات، واذا تريدون تعرفون سعر الجهاز كتبوا لي في التعليقات كلمة سعر وراح يوصلكم على الخاص. وفي النهاية في امان الله.